واش تجيبي بهيمة صاحبي شارفه وتخيطي ليها الراس ولا تدقي ليها المسمار باش تقول بخوك؟ كي غادي تولي انت اش من صفة؟ بحالك بحال ابليس. نصور غا 2000 ولا غا 3000 ولا غا 4000 كاع، رغم ان راه ماشي شي حاجة. الله يجعل شي بركة وما نغش الناس وما نضحكش على الناس ونبقى زوين ديما. الحين تبارك الله المشماش هذا ورينا الناس. ها اي واحد اللي جاب الاورو نتخلصوا منه. اي واحد. هذا واحد السيد دا من عندي 2 كيلو، قال لك مسكين يلا جيت ما عندي غير الاورو. قلت ليه مرحبا، راه الاورو ماشي مشكل. وما نقوليش لا اخويا ما تنقبلوش الاورو، لا سير شوف واحد. احنا قلنا ليه راه خفنا عليه الطريق تا نصرفوا احنا، ماشي مشكل. المعاملة هي كلشي. فلوس فلوس على قريب الزيت. والله الا دوا معايا واحد والبارح، والله الا من كوريا الجنوبيه، من كوريا ماشي ديك اللي فيها كيم، الشماليه، من الشماليه. منين صونا ليا مسكين البارح مغربي. قال لك بغيت مغربي من ولد القصيبه، قال لك بغيتك تصيفط لي واحد السقيطه واحد. واخويا الاسم ديالي شعطيت محمد، من مواليد 1977 بمدينة بني ملال، جماعة فم العنصر. اخويا شحال من عام؟ ماشي بزاف، تقريبا شي 14 سنه، ولكن راه بدعت في هذه المهنة واخا ما عنديش فيها سنوات بزاف. 14 مقارنة بشي جزاره تيقول لك حنا جزاره، 14 عام انا تنعرف شي حوايج اللي ما يعرفهمش اي جزار. وبزاف اكتشفنا الحوايج، بزاف اكتشفنا شحال من حاجه، الحمد لله. انا متخصص في المعز، تنجيب داك الشيء صغير وتنجيب معزي ديال الجبل، تنجيبو تنسوقوا ناور ونتسوقوا اغباله ونتسوقوا القصيبه ونتسوقوا الزاويه، وبعض المرات يميل شي حتى لبوعرفه كاع. وتنجيبوا ماز ديال الجبل، ما كاينش داكشي d'origine، وتنصيفطوه للناس في كازا، الرباط، طنجه، تطوان. الناس راه كاع تقريبا المغرب كامل تيعرفني انا. اكتسبنا واحد الشهرة الحمد لله، حيت تنخدموا مع الناس مزيان، ما كاينش الغش وقانعين داكشي اللي جاب الله بركه. شي غتكون القناعه. راه نصور غا 2000 ولا غا 3000 ولا غا 4000 كاع، رغم ان راه ماشي شي حاجه. الله يجعل شي بركة وما نغش الناس وما نضحكش على الناس ونبقى زوين ديما، ونبقى ديما ضحك وديما زوين وديما الناس يشكروني. الثمن دابا ديال المعزي راه 19، قول حنا ناقصين 5 دراهم، تنعبروه ب 1800 ريال المليح ومعز ديال الجبل. شحال من واحد تيجي تيقول لك لقينا اللحم غا ب 16 هنا في ولاد موسى، والله الا شريته غا ب 15. واش شريتي؟ الله يهديك اش شريت؟ دابا حنا ما تنبغيوش نديروا ديك الخدمه. كاينين شي بعضين تيجيبوا المعزه شارفه ولا يجيبوا شي جدي مريض ولا مجنون، تقول لي شحال اللحم وتيقول لك 16، وديه تدي غادي ما غاديش يطيب لك اللحم، راه خطر. واه لو ماني لا عندك الضياف. والله الا جا عندي هاد الايامات واحد السيد مسكين من ولاد موسى، قال لك واخويا غا اسكت، قال لك راه شريت من عند واحد الجزار بلا ما نسميوه، قال لك ديت من عنده جوج سقايط وجاييني الضياف، قال لك والله الا ديت اللحم والله ما بغى يطيب. قال لك وانا جيت دابا لعندك، راه شفت الفيديوهات ديالك، انا جيت لعندك دابا اختار لي جوج سقيطات. وعاد وقلت لي ردهم لي يا صاحبي. قال لك واش ردهم لي نمشي نضرب معاه؟ قال لك انا اللي مشيت لعنده. يا قلت ليه ديما تبغي تشري اللحم قلب السنان، ديما اللي يبغي يشري اللحم يقلب السنان. كاين دوك اللي تيخيطوا الراس ثاني، هذوك راه شمكاره هذوك. من هذا المنبر انا تنقول هذوك شمكاره. واش تجيبي بهيمة صاحبي شارفه وتخيطي ليها الراس ولا تدقي ليها المسمار باش تقول بخوك؟ كي غادي تولي انت اش من صفة؟ بحالك بحال ابليس، ابليس خوك. تيدقوا المسمار العنق ديال الراس ديال البهيمه، تيشدوها وتيدقوا ليها المسمار مع الكنازه، تيلصقوا لها راس صغير وهي راه شارفه. وتجي انت ويقول تقول لي شحال اللحم؟ يقول لك غا 16. تقول له عبر 4 كيلو ولا 5، واللحم راه داير 19 100 درهم. فهمتيني؟ تما فين تيؤمنوا الناس وتديه وما يطيب ليكش، واخا تردي ليه ما يشدوا ليكش. ولا التخلويض بزاف، ولا التخلويض في كل شيء. ها انت شتي الزيت ولاو تيخلطوها، شحال من معصره سدوها، وحنا الحمد لله الزيت مباشرة تجي ماشي غير لانصا، شي شركة اخرى جديدة من غير لانصا هاي. والزيت تنبيعها للناس ويديوها لانصا، يديوها فين ما عجبهم. وما عمر شي انسان دا من عندي شي حاجة وقال لك غشيتيني ولا درتي لي. لا تنطحن الزيتون ديالي وتنديرو في البواد وتنبيعو. هاد الدواور اخويا اللي بغى يجي لعندي، النمرة ديالي هي 06 11 87 01 98، 06 11 87 01 98. وراه تنصيفط اللحم لجميع الاقاليم المغربيه، جميع الاقاليم المغربية تنصيفط لها اللحم. عندي الكلاصيرات مثلا واحد دابا بحال واحد الصورة ليا دابا في طنجه، قال لك عافا خويا راه بغيت واحد جوج سكايت، راه عندي الضياف في الصباح. انا غا شوية غنساليو ان شاء الله، نحيد لهم الروس ونقسمهم السكايط على اربعه، الكتوفه بوحدهم، الرجلات بوحدهم. ونديرهم في السلوفه الكلاصيرات، تيمشي داك الشيء بحال لا هو جا تقدام من عندي من هنا، والحمد لله. والناس راه عجبناهم الحمد لله بالاخلاص ديالنا وبالمليح ديالنا، والحمد لله. الدواور اخويا هاد الكبارات راه واصلين حتى 3600 3000، وهادو راه واصلين 2400 100 درهم، وعلى حسب البهيمة. لا على حسب ال quantité. دابا كاينه بهيمة ديال 24000 ماشي هي بهيمة ديال 16000 ولا بهيمة ديال 10000، يعني هذيك غادي تكون دوارتها غليظة شوية، والاخرى تكون moyenne وغادي هكاك. واش غادي نقول لك، في هذا الوقت ديال الغلاء الانسان يدي الجهد ديالو، يدي الجهد ديالو وصافي ويمشي مع الوقت. راه هذا هو المغرب. اش غادي ما شفتيش هذوك اللي شدوا النمس، مدرب تاع الوداد ولا ما عرفت رئيس ديال الوداد، ها ما شفتي هذيك العصابة قداش، ها واحد في البرلمان، ها واحد ولا من غير مدينهم وحشومه يديروا هذاك الشيء راه ما خدامش. واش كلتي واحد شوية غمض عينك وسير في حالك. trop تاع على القدرة الشرائية ديال الناس من ديك تاشفارت والخونه كلشي تاع راسها. المغرب راه ما كاينش بحالو، احسن دولة في العالم، لا في الخيرات لا في الثروات لا في كلشي. خاص غير واحد شوية ديال التنظيم ويحاربوا لينا هاد المفسدين، هادشي هو اللي بغينا. وما المغرب احسن دولة ونتحدى اي واحد، ماشي تنقولها خايف حقا، ما انا ما خايف من تا واحد. المغرب احسن دولة في العالم. ليهم اخويا فين نلقاو هاد الخيرات، ها الشوا ها المعز، وكاينين دول في افريقيا وفي اوروبا كاع والله كاين اللي ما لقاو حتى الخبز ياكلوا، وحنا الحمد لله كلشي كاين. خاص غير واحد شوية ديال التسيير شتيوا ويحاربوا دوك المفسدين. اللي بغى يخدم يخدم، اللي ما بغاش الباب بيفوت جمل، يكون كيما بغى يكون نوعه. اللي بغى يجي لعندي مرحبا به، بني ملال يجي لبني ملال، بني ملال الطاكسيات ديالو في العنصر ولا الطوبيس يحطوه حدايا، راه عندي المحلات على الشنط. علاش عطيت محمد سول عليا، بغى اللحم كاين، بغى الزيتون كاين، بغى الزيت كاين، اي حاجة بغى مرحبا به، ويدي داك الشيء garantie، ما كاينش زغبه ما تزادش ريال ما يتزادش عليه. هادشي هو باش غادي الحمد لله، وراه حنا غاديين بخير وعلى خير. المليح والمعقول ما تيحملوش اللي يضحك عليهم. كون راجل مع المغاربة توصل ما عرفت فين، كنتي ما مزيانش راه والو، راه بزربه الطفال. هذه نصيحة للناس اللي تيبيعوا ويشريو، الناس حتى اللي في الوظيفة كاع. الحين تبارك الله المشماش هذا. صافي. هذا التعبر 19 ولا 18 مليحة كما مليح. الناس اللي يعرفونا الناس اخويا، والله الا دوا معايا واحد البارح، والله الا من كوريا الجنوبية، من كوريا ماشي ديك اللي فيها كيم، الشمالية، من الشمالية منين صونا ليا مسكين البارح، قال لك بغيت مغربي من ولد القصيبه، قال لك بغيت تصيفط لي واحد السقيطه واحد 40 لتر ديال الزيت الموالين الدار، وراه صيفطهم لي وصيفط لي الفلوس من كوريا الجنوبية. يعني فاش شافني هذاك السيد، ولكن الناس تيعجبهم هادشي، فهمتيني؟ قال لك كن جميلا ترى الوجود جميلا، صافي هادشي هو اللي.